ايتماس ويتماس السلام عليكم. تمني ان شاء الله غير حقيقه مني ومليح نهار هاد كلاموس وفريز لا تاختكم لا تاخت انيفرسير تزدا سبحان الطاس يقلي بسكوي دو غانس تستشنا. تمني ان شاء الله هذاكم يعجبكم الوقت نفخيز نبروفيتي نك شويه ديسير نفخيز. نبدا بسم الله. غاري 250 غرام نفخيز حتى 300 غرام زمانت 5 فازونت متجارين اوراق 5 انا 5 حيت 4 يقن يجي دوقس ثلاثة شخط فانيل غاري 90 غرام السكر 3 لي فوي دو جيلاتين باش تطف 50 غرام ومن او 50 مليلتر غاري الكاس ومن دسما خذ فارخ جيلاتين باش يوف باش تعضب يخصص صيغه السيزانت فارنت خاصها ما نديس ماضن خاص فارنت ماني حمان حيت في السيغه تخسر صافي. غتكوماسي عاود السكر هذيو 90 غرام السكر 50 غرام ومن هذه استثاء حتى هذه ساق بالكولور دوره 5 فازونت من الجارين دي ماشينا باش نتحري غنتار لاموس كيس شخط من فاني زي سنيك غير تحري حتى تعقب لاموس وخا تقص فريز باش تكولي باش كولي فريز تسقخ لاصوص فريز اذا يصغر صافي تسقسخها من تنوات ديجا الساعه خاصك تسقسخها نوات تقصخها من دا مزيان باش تحري ماشينا. تمني ان شاء الله يتماس ويتمات تمني هذاكم يعجب تمني هذا يتجمجمر يعجبكم. قد قصخت انا قبغى السكر ني غيقاتي هو توالنت تمشي كاي خصو يتعقبوا كراميل خصص هذه فسي هذه قبضه ورا غاميين مباشره خصها تفارغ تخلاموس اي قلاموس يخدم فارغ خاص شويه حيت ماشي حيد ربي تصوار يد وتصور شي قد فارغ خاص شويه ماشي ناو شي غاس ماكسيموم قد تخدم ماكسيموم شي غاس نمره مقرن باش دوا ماكسيموم تفرغ خاص سيروني حمامني وما تفرغ خاص تمجاريني خدمت سيروني تفرغ خاص شويه باش هذا يعقب لاموس كوم لاموس خميس سنقا فازنت مجات شمرر تو الشا ديالي مو فازنت مجات شمرر دايري حيت فازنت مجات شمرر جيخت كيخت ابار ازس خلي مش سقنا ازس لا غوسه النانيت ازس مورانغ ازس مورانغ فرونسي عشان تتصاصخي ان شاء الله لا غوسه الناس صافي غير فريزينا تحري ماشينا قصر دي ماسا واستغرب السكر واستغرشات حيت السكر صافي السنخ ثقخت ديت متجارين دي لاموس هاد حايخ الفريزينا دغخ لاصوص نفريز صافي حري غادي تفرخوا كاسرون هذه استثا خصها هذه استثا ماشي هذه موطاس خصها هذه استثا دخلوا غاز هذه استثا مي تيدغكسخ هاي كسخ خاوخ من بعد باش سقانا لي فوي دو جيلاتين صافي قد استثا توالنت هذا سقخ لي فوي دو جيلاتين مباشره ملي حما خصها نخاوض مليح حتى في السينت نخاوض الشجات حتى في السينت نقيم خمين تخاوض حتى في السينت دغيا في السينت حنت كماني حما ندير شي حاجه حمات حصرت في السينت صافي سويني لا بروميير ايطاب خصك كنت كماني سماضن عادي دغيا كنت كماني حمان حيت مرات كنت كماني حمانه مني غاش نتقمن بلاستيك مرات كنت كماني دي لاصوص نخدي شي حاجه حما امن وات الصاد كماني سماضن صافي عشان نتخصى صافي لما مطات تشخت بعد شويه ماشي بعد تخاوض ماشي يفسي مليح جيلاتين تخاوض مليح حيت ما واش نتفسي مليح تدف ديال لاصوصين ابري غاتو نيت فاش نطفش لاصوص نيت لا موس نيت فاش نطف صافي خاوضت مليح اتاني خمين تحما اتاني خلاموس نيت متجارين يغاري ايقاث جي ختا مني الدواء قصدو ويخدم وحدس حتى دياري لا موسيقى تفرغ خاص يحمى مني هو تفرغ خاص ماشي نوشي غاس ماكسيموم قد الدواء ماكسيموم ولا قد الدواء ماكسيموم وتقوز نتبو واش انت فسيني شي حاجه ني قد تزدلي جي تزدا سبحان تزدا مشنو ما رغوص البونجي تزدا سبحان الله تسقط النص
صافي جيت تخاوز عاد مليح غاري لي بسكوي مش مهكا بسكوي شغالي بسكوي دو غانس صغير خنتي سبيسيال واش كخلاموس فريز اي قنت بسكوي دو غانس صيغتي دي لو كلير تيري دي لو كلير صافي اتكخ على حساب مولي راكنت من ديت خصها تكنت صافي قد تستخدمين سبحان الطاس هانت جناس اتكخ كاش ندير تشارك خاصو يثما ان شاء الله لكم تعجب ان شاء الله يتجم جمال تعجبكم صافي روخا ادشتيخ لاموس ني خاص تفرخ مباشره ابخي داس كلاموسين هذا ساني ختن قيدين الكولور اليمونتير كولور تكندي ماشا اي قاث دي لاموس دي غاتو داس كوغ حيت ازوخ باش تقل كولور غوز حيت مارو سجنتا بنيت خمي واحد تجيبون فريز حيت زعما تجنتا بني كوري جنما مش ناس خامينا زوخت غاتو غوز غاتو فريز غوز حيت راني نديس الكولور ما خصنت كولورين صيغت زيني دال تسندي 3 زياتين مارا اش تزيزو تماروي عيش تزيزو تموجنات زكوخت صافي خاوخت مليح عاد تفرغخ غاتوين مباشره امين غاتوين توزغ وتسوفي خصك خوالو خاص تفرغ مره فوالا مرات عزونت كنت شويه تخاكنت قنت كنت 6 ساعات ديال نيبيره 6 ساعات حتى تطفيق فنس مليح ولكن مرات بريسين خاص كنت دي كونجيلاتور نشقيت دي كونجيلاتور غير 2 ساعات وها صافي كسختيت حيت مرة راجعت 6 ساعات خصيت راجع تعطي بالشا توارنت حيت سوج تقطع الشي انت في التاس زوخت الشنروخ مديت هاك الصحه صافي سوج اختي الصحه غيرتي كونجيلاتور اي 2 ساعات وها دي كونجيلاتور اي قات صافي تقفز لاموس ما شاء الله تستاز سبحان الطاس اي ثمسويت ما تمني ان شاء الله داكم تعجب اي قرشي ظني دا الصواخ حيت باش ميسغا كسخ ديال بروبر باش يرسق ديال لو مول صافي خاصك تسخ مره يمين بس سبحان الطاس الديكور كوري جنم باش الديكور شنو عسيت الديكوري خص غاتون سيش شطاي غاتوني دو غانس بسكويني شطاي ناس زست ديكوري فريز خصك كنت فريز خصك كنت تجنتامين وهاني خصك كنت لا صوص دو فريز ني لا صوص كراميل ني لا صوص شوكولا ما نديرش نتا يعجبنا سويت ما يثمن بداكم ما يعجبن نش كيراكم د الفكره امين حيت راني تعجيبه هي في الفكره مو يني حتى شي حاجه ني خشن الفكره راحت ني تعجيبه هي بالدرخ الحوايج كنا من هكا صافي كسخامين شيغدين قاع حيت ميمير شيغدين الصاص خاصو تصاص بديت تبسي ديريكتومون سويني كسخ شويه تامين تمزوا باش هي عذرت ديكورير تورنت مشيت توسا قسخي معصا من فريز امين هكاس نسبد خامين اي سكخ غاتوين دو غانس لي بسكوي اطفخ جن بسكوي كيستي خامين يجو معصوم من فريز يجو معصوم من بسكوي يجو معصوم من فريز يجو معصوم من بسكوي حتى تكمر يتفضي جو فيرو نيزين تشدا كادو ينات نيخ فينو نهار مين صغير اتكخام ماشناو كادو غاس فيروين تفختي الزيسه مو حيت ما يطف حيت وارد مسك سخر شي غني قيم الطرير سقاس كلشي وسطاس سبحان الطاس فيروين غاس ديكوري زيس كاتو صافي باش ديس تساوى الناس هنا ما دار نص سبحان اقاو ما يتما غاتوني كير لا موس فريز تمني ان شاء الله داكم يعجب الشنا الى انيفرسير سبحان تمني هذاكم يعجب تمني هذا الجمجمه ومني خاطر وراتنا ان شاء الله بسلامه.